وسهلا فيكم في رابع يوم من ايام ال Booktubeathon. ادري انتم تبون ترجعون حق قراءاتكم، عندكم كتب تبون تخلصونها عشان تخلصون قائمة قراءاتكم اللي انتم حددتوها في ال Booktubeathon. ان شاء الله للحين انتم ماشيين تمام التمام. يلا بلغونا عن اخباركم في الكومنتات تحت. فكذي انا ما راح اطولها عليكم اكثر من كذي، خلنا نبدي في تحدي اليوم. مثل ما هو واضح من عنوان التحدي، انا لازم اسوي دعاية او trailer حق كتاب انا قريته، وانا اخترت سلسلة قريتها قبل فترة وسويت عليها خبه، خاصة اللي كانوا يتابعوني شهر 4 اللي طاف اكيد يدرون شنو هي السلسلة. اذا للحين ما دريتوا شنو هي راح تعرفونها الحين من الدعاية. بس bear in mind قبل لا اوريكم اياها، انا مو مخرجة هوليوود، انا مو ممثلة، وكان كل اللي عندي كاميرا، وعلي اخوي كان قاعد يصورني بالحر فوق سطح بيتنا، فشوي شوي علينا، شوي شوي علينا بالكومنتات. يعني okay ما راح تكون بجودة عالية، بس هذا اللي قدرنا عليه. ف without further ado هذه هي الدعاية وان شاء الله تعجبكم. كانت الدعاية، ان شاء الله عجبتكم. يعني ادري مشروع مخرجة هوليوود ما شاء الله علي، ادري. مشكورين على المتابعة، وبلغونا عن اخباركم مع ال Booktubeathon. ها للحين ماشيين في قراءاتكم ولا لا؟ قولوا لنا اخباركم في الكومنتات section below. واذا حابين تدعمون محتوى القناة لا تنسون تسوون subscribe و like اذا عجبكم الفيديو وعجبتكم القناة، ولا تنسون تسوون لي follow بال social media اللي انا دائما احطها في صندوق الوصف تحت. فيا هذا كان وقتي، كانت معاكم ضحى الحداد، نشوفكم التحدي الجاي ان شاء الله.